مرحبا بكم أيها الأصدقاء. أسباب الشخير المفاجئ. يسبب الشخير العديد من المشكلات وقد يظهر بشكل مفاجئ، ولكن ما هي أسباب الشخير؟ يظهر الشخير عند مرور الهواء عبر الأنسجة المرتخية في البلعوم مسببا اضطرابا. سنتعرف فيما يأتي على أسباب الشخير. أولا، زيادة في الوزن. تسبب زيادة الوزن العديد من المشكلات الصحية منها الشخير المفاجئ، وذلك بسبب وجود الأنسجة الزائدة في الحلق، وقد تكون زيادة الوزن كذلك أحد أسباب شخير النساء الحوامل. ثانيا، التقدم في العمر. يعد التقدم في العمر أحد أسباب الشخير المفاجئ، وقد يعود السبب لتضييق مجرى التنفس وانخفاض التوتر العضلي في الحلق وارتخاء عضلة اللسان. ثالثا، قلة النوم. إن التعب الناتج عن قلة النوم قد يكون أحد أسباب الشخير المفاجئ، وذلك بسبب الارتخاء الزائد في الحلق. رابعا، مشكلات في تركيب الأنف. قد يسبب ظهور بعض التشوهات الأنفية مثل انحراف الحاجز الأنفي والسلائل الأنفية والزوائد الأنفية وتضخم اللوزتين، تضييقا في مجرى التنفس مسببا الشخير المفاجئ. خامسا، مشكلات في تركيب الحلق. قد يسبب ارتخاء الحنك الطويل أو اللهاه الطويلة تضيقا في المجرى المتصل بين الأنف والحلق، مما يؤدي إلى تضيق مجرى التنفس. سادسا، احتقان الأنف. قد يسبب احتقان الأنف الناتج عن الحساسية أو التهاب الجيوب الشخير المفاجئ بسبب تضيق مجرى التنفس. سابعا، جفاف هواء الغرفة. إن جفاف هواء غرفة النوم قد يكون أحد أسباب الشخير المفاجئ، لأن الهواء الجاف يهيج أغشية الأنف والحلق. ثامنا، وضعية النوم. قد ينتج الشخير المفاجئ بسبب تغير وضعية النوم، فمثلا النوم على الظهر يسبب ارتخاء عضلات الحلق بشكل زائد، مما يؤدي إلى انسداد مجرى التنفس، وكذلك فإن فتحة الفم خلال النوم قد يؤدي إلى ظهور الشخير. تاسعا، تناول بعض الأدوية. إن العديد من الأدوية المصنفة ضمن أدوية مرخيات العضلات أو المهدئات مثل اللورازبام تسبب ارتخاء عضلات الحلق والمجرى التنفسي، وكذلك فإن شرب الكحول قد يكون أحد أسباب الشخير المفاجئ. وفي الختام، نصائح للتقليل من الشخير المفاجئ. أولا، التقليل من الوزن الزائد. رفع الرأس أثناء النوم، حيث أن رفع الرأس على مخدة أعلى بمقدار 10 سنتيمتر قد يساعد في التقليل من الشخير. ثالثا، تجنب تناول الوجبات الكبيرة ومنتجات الحليب وحليب الصويا قبل النوم. رابعا، الإقلاع عن التدخين وشرب الكحول. خامسا، القيام بالتمارين الرياضية، حيث أن التمارين الرياضية قد تساعد على تقوية العضلات والتقليل من ارتخائها. وهكذا أعزائي أنهينا لكم أسباب الشخير المفاجئ. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا بدعمنا بلايك واشتراك في القناة، واكتب لنا في التعليقات إذا كنت تعاني من الشخير أم لا.